السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، حياكم الله، جمعة مباركة. اليوم إسبانيا كتعلن على توظيف أكثر من 3800 شخص في رعاية المسنين بدوام جزئي، أي من الاثنين للجمعة، وكيبقى لك عطلة الأسبوع ممكن تخدم فيها شي عمل آخر، أو لا هما يقدروا يزيدوك هذيك اليومين. المهم جميع المعلومات الخاصة بهذه الوظيفة إلا كنتي مهتم وبغيتي تقدم الطلب، غنخلي لكم الإخوان الرابط أسفل الفيديو في صندوق الوصف. وهذا الإعلان راه جديد، والمزيد من المعلومات راه الرابط التسجيل، وكذلك غتلقى جميع الروابط الإضافية الخاصة بهاد الوظيفة اللي كاينة في إسبانيا. ما تنساوش ديروا لايك واشتراك للقناة باش يوصلكم كل جديد، فضلا وليس أمرا. وممكن أي أسئلة أي سميتو تعطيو الرأي ديالكم في التعليقات. ولا تيعجبكم هذا المحتوى ما تنساوش تشجعوني وبارطاجيو، فضلا وليس أمرا. السلام عليكم ورحمة الله.